السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخواتات، العمل ان شاء الله اللي غادي نعطيكم دابا وهو كيفاش تبطلي السحر المدفون. الا كان عندك السحر المدفون في المقبرة ولا شكيتي في راسك عندك السحر المدفون، العمل ان شاء الله تعالى وهو باذن الله غادي تجيبي ان شاء الله بيضة بلديه، وغادي تبدي العمل نهار الخميس من ورا صلاة العشاء، يعني نهار الخميس لصبح الجمعة. وغادي تجيب واحد البيضة بلديه بحال هذه ديال الدجاجة، هي هذه ياك، وغادي تكتبي هذا الاسم هذا اللي كتشوفي، غادي تكتبي كهيعص، وغادي تكتبي سميتك والاسم ديال الام ديالك. بحال دابا انا هذه يعني خدمتها غير باش نصور لكم الفيديو، يعني كتب في هذه دابا انا فاطمة ابنه رشيده. غادي تقوم بهذا العمل ان شاء الله ليلة الخميس، قلنا من وراء صلاة العشاء ليلة الخميس لصبح الجمعة. فاش غتكتبي هذا الاسم هذا اللي هو كهيعص والاسم ديالك والاسم ديال الام ديالك، غادي دهنيها بالعسل الحر وتمرمديها في حب الرشاد، وغادي تبيتيها حدا الراس ديالك. الغد لي ان شاء الله تعالى ديال الجمعة غادي ان شاء الله تعالى تجيبي مجمر بحال هذا، وغادي ديري الفخر، وغادي ديري هذيك البيضة حيت هي راه كتعاطل باش تفرقع، وغادي تبخري بهاد البيضة ان شاء الله تعالى حتى تفرقع هذيك البيضة. فاش كتفرقع هذيك البيضة غتحسي بواحد الراحة التامة، وما غيبقاش عندك هذاك السحر المدفون اللي داروا لك في المقبرة، وما غيبقاش عندك حتى داك السحر يعني المدفون اللي مخدوم لك بالتصاور ديالك، ما غيبقاش عندك نهائيا، ما غيبقاش باذن الله تعالى. واللي بغات تسول على شي حاجة ولا ما عرفت كيفاش تقوم بالعمل تتصل بيا ونزيد نشرح لها اكثر. الرقم ديالي هو 00212 667 58 0237. هاد العمل هذا راه ما يعطي لك حتى شي فقيه وما تعطي لك حتى شي شوافه. هاد العمل هذا راه روحاني ورباني دقه بطلة. وكيف ما قلت لك يعني كيف تفرقع هاد البيضة هادي راه غادي تحسي بواحد الراحة التامة، وحتى الامور ديالك الا كانت عندك معكسه غتولي تمشي مزيان. والرقم ديالي هو 00212 667 58 0237. الرقم راه غير ديال المغرب، راه فيه المكالمة وفيه حتى الواتساب. اي وحده احتاجت شي عمل تتصل بيا ان شاء الله تعالى، وانا راه الاشارة ديالكم. والله يجيب الشفاء للجميع، واي واحد نوى شي غرض الله يقضيه له يا رب العالمين. والنمره كيف ما قلت لكم راه فيها المكالمة وفيها حتى الواتساب.